انا لا اقرا ولا اكتب، مواليد 92. يقول له بشرفك بداعة امك انا ارهابي. هذا مركز شرطه الطارميه؟ اي ابو مركز شرطه الطارميه، يقول له انا ارهابي، هاك شوفني، شوف ضيمي كافي عاد، كافي تصفقونا، كافي تذلونا، يعني مين اجيك؟ يهودي لا اقرا ولا اكتب وكافي ملينا. ضربون الامريكان وهذا عمود الفقري. 16 سنة شايف الويل، الى 14 سنة شايف الويل، وهاي انا صعود النخل وتأذيت 4 ملايين ذبيت عملية على ايدي، وهسه يراد لي 5 ملايين. منو بيكم يا غيور يعطيني يا شريف بيكم؟ انا احكي بس بالعراق، كافي عاد والله ملينا. 5 مرات محاول الانتحار، ثقب والله وداعت عافيتي وين اعيش. 5 مرات حاولت الانتحار، بس اقول من الله ظلم، لا تظلمونا لان هناك برانا حساب. ليش تحاسبونا بالاذيه؟ عندي تليفون بس اللي اطلبه منك، بس اللي اطلبه منك، يكفينا عذاب ويكفينا اهانه ويكفينا ذله. كافي ترى ولد وطن، مو ولد شوارع، ولد وطن، ولد وطن يكفينا. كافي تذلون والله العظيم، الشاب بينا نذل، والصغير بينا نذل، والكبير بينا نذل، رجال ونساء نذلوا.